السلام عليكم، السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم. راني جيت كما قلت لكم ديك المرة كما درت معكم المطلوع، قلت لكم نجيب لكم recette تاع رمضان. وبالمناسبة ان نقول لكم شكرا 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 كثيرا على المشاهدات اللي شاهدتوها في الخبز هذاك اللي درتو، وشفت باللي عجبكم، والمشاهدة طلعت لي قريب 4000 مشاهد في ظرف 20 ساعة، وراهي مازالت تزيد تطلع. شكرا لكم، وش نقول لكم، ربي يخليكم، واهلا وسهلا بالناس، parce que زادوا فاني كنا ناس كما نقولوا حنايا في القناة تاعي aussi. نقول لهم مرحبا وسهلا بكم، اهلا، كما قال لك الدار داركم. Voilà، maintenant نمروا الوصفة. جبت لكم شوربة اكسبريس بالخف، c'est-à-dire ما تشدش اليد، ومع هذه briques. دوك تشوفوا، دوك هذه هي الشوربة اللي شفتوني. درت زوج حبات بصل صغار طحنتهم ايا، ودرت معاهم شفتوا الزروديه والقرعه والدجاج والبصل، ودرت المعدنوس والنعناع، وهذو les épices راكم تشوفوا فيهم. هذه اللي نوريكم فيها، هذا السر كما قال لك في الشوربة اللي يجي بنينه هي الحلبة. درت الحلبة، الملح، الحرور، راس الحانوت، الكركم، البابريكا، هذيك هي. درت كاع كينا مع بعض، ودرت معاهم 3 مغارف تاع زيت زيتون. ايوا هذه طوماطيش ال fraîche، هذيك هي. كانوا عندي زوج حبات طحنتهم كما راكم تشوفوا، وعاود زدتهم. كما راكم تشوفوا راه درت كلش بارد في بارد، راكم تشوفوا مازال ما درتش فوق النار، مازال ما قليتهمش. Voilà، كما راكم قاعد تشوفوا كيما هكا. دوك نروح نديرها فوق النار، هاي بنيه، وخلوها تقلى مليح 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 حتى يذوب ذاك البصل، يذوبوا كاع هذوك. شوفوا كي تولي كيما هكا، هذوك les épices كاع يدخلوا في الخضار كاع. هيا زدت معاهم مغرف صغيرة تاع معجون طماطم، مغرف صغيرة تاع قهوه، parce que الطوماطيش اللي عندي كانت حمراء، راكم تشوفوا. و après معانا راح ندير كيما نقولوا كمية قليله، حنا غير ثلاثه، وانتوما كل واحد عارف على حسب افراد العائلة تاعو. Voilà، ومن بعد جبت الماء، voilà، غلي كان في la bouilloire، غليتو هيا ودرتو على كسموها على الشربه هذيك. والشربه اللي راح ندير الشربه تاع الطويلة هذيك تاع vermicelle. هيا وخليتهم، غطيت عليهم وخليتهم يطيبوا. من جهة رحت نوجد voilà la farce نتاع اللي نديروها في les bricks. Les bricks فان اكسبريس ساهلين، راكم تشوفوا هنايا blanc de poulet راني نقطع فيه طراف صغار، درت مع حبه بصل كبيرة، راكم تشوفوني فين قطعتها. هنا راني نواسي فيه، هاي وين هي حبه تاع بصل. donc نروح نديرها فوق النار ونخليها حتى كي تتكراميليزا، يبدا هذاك البصل caramélisé، يعطي هذاك. Voilà، درت عليها الزيت، هيا يبدا هذاك الزيت، ذاك البصل كشغل القهوي. Voilà، كما كنتو تشوفوا هكا caramélisé. زدت عليه كسمو هذاك ال blanc de poulet. وهنا كما شفتوني درت القرن تاع الحار في الشوربه. Voilà، درت الملح هيا وخليته يطيب. وهنايا قلعت، جيت نقلع الخضار، قلعت فاني كيني الدجاج هذوك، ها حبه تاع البسباس. ونسيتكم الحبة تاع البسباس فاني كينيا تعطي واحد ال goût هايل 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 في الشوربه. كما راكم شفتوا درت حبه بسباس وحبه تاع زروديه ونص حبه تاع قرعه، parce que القرعة كانت عندي كبيرة درت نص هذيك courgette. Voilà، ومن بعد جبت درت voilà غرفيه تاع ما يكون حامي، voilà، وطحنت به وعاودت رجعته في الاخر كسموه في القدرة. وكما قلت لكم البسباس هذاك، ولا كان عندكم البسباس فاني كان مطحون ديروا، فان البسباس يعطي واحد البنه هايلة aussi هو والحلبه. هذا هو السر تاع الشوربة باش يكون بنين، البسباس هكا خضر والحلبه ما تقوش، parce que لا قويتو تجيكم مرة، ديروا غير حبات. Voilà، من بعد ما هاي الدجاج نعم مش الدجاج، هذاك الحمص كان عندي طيب درتو مع التالي. وهذيك الشوربة طويلة فان معنا كمية قليله قليله عندي، درت غير شويه. وهذا وانا تشوفوا الدجاج، انا نعطيكم غير الفكره، ومن بعد نتوما المقادير نتوما يا تقووا يا تنقصوا، يا نتوما على حساب الافراد العائلة تاعكم. Voilà، من بعد هنا شوف كي طاب الدجاج ومع ذاك البصل، شوفوا ذاك ديروا كامل في هذاك الاخر الطحانه اليدويه، ولا ديروا كلش حاجة ما تخلوش في المقله. هذاك le suc هذاك تاع البصل حطوه، parce que يعطي واحد ال goût شباب كي في العقده. وراكم تشوفوا طحنتو، انا طحنتو ماشي حتى يرجع كيما الماء، المهم دشش. هيا وزدت عليه زوج مغارف نتاع crème fraîche، مغارف ماشي تاع ماكله، مغارف تاع قهوه. ليا درت هادو parce que راكم عارفين ال blanc de poulet يجي شوية ناشف. هذا الحرور والكوري، la farce هي des bricks au poulet curry، voilà. قلت لكم هذيك la crème fraîche درتها باش ترجع طري لكم، كيسموها، طري لكم ال blanc de poulet، parce que ال blanc de poulet معروف به يجي ناشف. هيا كي ديروا عليه هذيك la crème fraîche كالشغل يطريه. هيا ودرت عليه موزاريلا، الفرماج على حسب ما عندكم ما المتواجد. انا كان عندي دائما نخدم بموزاريلا ولا l'emmental aussi râpé كما راكم تشوفوا، راني زدتو عليه. هيا والكميه على حساب الكمية تاع الدجاج اللي عندكم. Voilà، قلت لكم هذا c'est un menu راك تشوفوا تاع رمضان ان شاء الله، شربه وبغيك وفي بالخف تكون عندكم واجده، ما تشد كاع ما تشدكمش. Voilà، هذو les bricks انا تاع الجزائر، هذو يجيبوهم عندنا ويبيعوهم. والتعماره راني عمرت، انا عمرت الوحدة كامله، وانتم لا بغيتو تقسموا الوحدة بين زوج هذاك الشيء يرجع لكم، ولا ديروا مثلثات ولا انا درتهم هكا طوال. هنا نقول لكم الا بغيتو تقسموا على زوج ولا مثلثات، نتوما ما بغيتو. انايا فضلت نديرهم كيما هكا. Voilà، وجو شباب شابين plutôt وبنان هايلين. والشوربه فما نقول لكمش جات فيها واحد ال goût ما نقول لكمش، تعرفوا جات هايلة. غير سيوها ما راكمش حين تندموا، ولا تبداو ديروها مرة على مرة ديروها، parce que راكم شفتوا، surtout ما تنساوش فيها البسباس وهذاك العرف تاع البسباس فان مع ال début كي شفتوه، هذاك الشبت يطلبوا بالاخر الشبت هذاك فاني كي يكون في البسباس ما تقيسوش، ديروه. Voilà، هنايا يعني بديت القلي، القلي normal عادي، كاع قالي كاع كيف كيف، ما كاش طريقه تاع قلي. Voilà، بديت انا نقلي. Voilà، هيا دوك انايا نقلب فيهم. هيا من بعد تشوفوا في صحن التقديم الشربة كيف طابت، هاي وين هي قدامكم، راكم تشوفوني كيف نحطها، جات bien هايلة. هذوك les épices اللي درتهم انا ما درتش parce que ذقت، ما درتش، ما زدتش، ما عاودش درت. نتوما ذوقوا شفتوا خاص الحرور ولا اي épice ولا راس الحانوت ولا زيدوا. انايا كي ذقت جاتني ديك هي، ما خصني والو، ما كان خصها والو. Voilà، هاو الكان تاع الحار، الشوربة لا بلا حار ما هي الشوربه. Voilà، ايا ومع التالي درت لها القصبة. في ال début درت نعناع وقزبر خلطتها كيما رحلت بعدك، سبحان الله العظيم، كيما طحنت في ذيك الرحى درت قزبر ونعناع. Voilà، وهنايا ها الخبز اللي قلت لكم عليه، درتوه شوية في ال congélateur، خرجتوه تقولي غير دروك درتو. هذا هو اللي قلت لكم داري مشاهده، درتو البارح، راكم كسموها في القناة، داري قريب 4000 مشاهده. اش نقول لكم، شكرا شكرا شكرا، وعلى الناس اللي داروا لي j'aime. وش نقول لكم، هذه هي كما راكم تشوفوا ذقتها جات بنينه بنينه بنينه. ايام بعد كي انا جبت الساعة حليتوش قدامكم، قلت لازم نحلو قدامكم تشوفوا كيفاش داير. شنو نقول لكم، كل حاجة جات هايلة كيما السكر. اتهلاو في رواحتكم، نقول لكم سلام.